معانا الدكتور زياد مطر، استشاري امراض الرئه والصدريه والانعاش بمستشفيات اوهايو هيلث بفلوريدا. اهلا بيك يا فندم. اهلا فيك. كان في الفترة الأخيرة هناك جدل على الهيدروكسي كلوروكين وعلى الريميديسيفير، وأنهي الأحسن وأنهي الأفضل، وهل هو فيهم دواء ينفع، هل في دواء ناجع، وصلتوا لإيه النتيجة في الآخر؟ للحقيقة في جدل كتير كبير بالفترة الأخيرة حول الهيدروكسي كلوروكوين والريمديسيفير، الأدوية اللي عم نستعملها حاليا بالمستشفيات عندنا. وبحب أذكر إنه أنا بأورلاندو فلوريدا، مش بأوهايو. أنا آسف. سو ما في مشكلة. بالنسبة للأدوية اللي عم نستعملهم هون، بآخر فترة انعملت دراسات وتبين إنه ما في إفادة على المدى القريب او المدى البعيد، يلي هو ضمن الشهرين ثلاثه اللي قطعوا، انه هيدروكسي كلوروكوين عم بيفيد. مشان هيك وقفنا استعماله بامريكا بالاجمال، ما حدا بقى عم بيستعمله. بينما الريمديسيفير هو الدواء يلي اليوم عم نستعمله بوصفه من السنتر فور ديزيز كنترول، مركز الصحه بامريكا، اللي اعطانا ارشادات، وعم نستعمل ريمديسيفير بالحالتين. بحاله المرضى اللي عم بفوتوا على المستشفى، لانه مثل ما بتعرف نشكر الله مش كل مريض بحاجه يفوت على المستشفى وعنده كوفيد 19، يعني الاكثريه 80% عم نعالجهم بالمنزل. بينما يلي عم بيجوا على المستشفى ومش بحاجه لمكنه تنفس اصطناعي عم نعطيهم ريمديسيفير لمده 5 ايام. بينما يلي عم بيكونوا على مكنات التنفس الاصطناعي عم نطول المدة لحد 10 أيام. طب ده خبر جيد بالنسبة لنا، لأن احنا النهاردة عندنا خبر في مصر وفي عدد من دول العالم الثالث إن جلياد ادت حق التصنيع للريمديسيفير، فهيبقى متوفر عندنا. فده خبر جيد، لأنه طبعا عدد الإصابات في أمريكا معدي ال 2 مليون، فلما يعني تكونوا بتستخدموا الدواء ده فاحنا عارفين إن أنتم مجربينه على عدد كبير سريري يعني. ما في شك، وتهانينا لمصر انه صار في عندكم ريمديسيفير، لانه لحد اليوم هو الدواء الفعال اللي عم نقدر نستخدمه وعم نلاقي نتيجه. بس النتيجه عم تكون على فتره قصيره. مثل ما بتعرف كوفيد 19 فيروس جديد موجود بالعالم، بلش من اول السنه لليوم. كل يوم الاشياء عم تتغير، بس لحد اليوم هو الدواء يلي بننصح فيه وعم نستعمله يوميا. فكرة كلمة دواء، هل هو دواء؟ يعني فكرة الدواء، ولا هو بيعالج في انه الاعراض تنتهي؟ يعني انت عارف حضرتك في النظريتين، فكرة الدواء اللي هو كنا نعرفه قبل الكوفيد، تاخد دواء تخف، ولا احنا ما زلنا في مرحلة الدواء اللي بيقلل الاعراض او بينهي الاعراض في نهايتها او بيخففها؟ انا فهمت كمان ان هو بيقلل الاصابة في الجهاز التنفسي. سؤال كتير مهم، لأنه معك حق من هالناحية. الريمديسيفير عم نشتغل معه وعم نعطيه للمرضى اللي عنا، لأنه عم بخفف من الأعراض الثانوية يلي بيأثر عليها كوفيد 19، يلي هي الالتهابات، كان التهابات بالرئة أو الالتهابات بالشرايين، لأنه عم بيصير عنا كتير حالات عم بيجي مرضى عندهم جلطة بالشرايين أو بالأمعية الدموية. مشان هيك الريمديسيفير عم بيخفف الالتهاب، وقد ما بنقدر نستعمله باول فتره، يعني اول ما يظهروا العوارض عند المريض لازم نبلش الدواء باسرع وقت ممكن، لانه اذا متاخر جمعه او 10 ايام الريمديسيفير ما راح يعطي طبعا النتيجه اللي بنستنظرها. مشان هيك كثير مهم انه نعطيه باسرع وقت ممكن. حضرتك معلش السؤال واسئله المواطنين يعني والناس العاديه، الناس عندكم اللي قاعده في البيت اللي هي عوارضها خفيفه، شويه حراره اللي هي فوق ال 37 ونص ولا حاجه، شويه كحه، اللي هو بيتعالج في البيت، بتعالجوه بايه دلوقتي؟ بياخدوا ايه؟ بالوقت الحاضر ما عم نعطيهم وصفه طبيه. الوصفه الوحيده اللي عم نعطيهم اياها هي انه يحافظوا على التباعد الاجتماعي، ويلي هالشيء رح يصير شيء طبيعي بمجتمعاتنا، انه ما بقى فينا نرجع لورا ونقول
فينا نرجع نجتمع مع بعضنا مثل ما عملنا قبل ما اجت الكورونا. التباعد الاجتماعي كثير مهم، لباس الكمامه وغسيل اليدين كثير كثير مهم. والحراره عم نعالجها بادويه للحراره، مش بحاجه لانتيبيوتكس، مش بحاجه اللي هو ايه لدواء يا بوصفه فندم؟ يعني طبيه. دلوقتي بتدوا له الحاجات اللي هي بتاعه الباراسيتامول، لان انت عارف حضرتك كان في الخلاف بتاع الباراسيتامول والابروفين يعني الجدل ده برضو اللي حصل. نعم فبرضو نعرف بياخدوا، نعم انا عارف انه عندكم اسمه تايلينول، فبتدوا لهم تايلينول مزبوط. فيتامين سي، ولا حاجه اتغيرت، في شيء اتغير؟ معك حق. كان في جدل من شهرين او 3 بخصوص الباراسيتامول او ايبوبروفين، اذا فينا نعطيه او مش لازم نعطيه، بس الدراسه برهنت انه ما في تاثير على الالتهابات اذا بنعطي ايبوبروفين او باراسيتامول او تايلينول. نحن بامريكا عم نعطي التايلينول، عم نعطي الايبوبروفين للمرضى تينزلوا الحراره اذا بحاجه يعني لها. مفيش مشكله ان والا الناس تاخد ايبروفين خالص دلوقتي؟ ما في دراسه لحد اليوم بتبرهن العكس، مش هيك عم نستعملهم بطريقه عاديه لكل وفيتامين المرضى. سي وزنك زي المعتاد اللي احنا بنسمعه في كل حته في العالم. في المريض ياخذ بنسميه مالتي فيتامينز، يعني في حبه تشمل كذا انواع فيتامينز، مش بحاجه لفيتامينز معين. او اذا بحبوا ياخذوا فيتامين سي لحد ال 1 جرام او حبتين 500 ملي جرام، وياكلوا اكل طبيعي، مش بحاجه لغيروا شيء بنظام اكلهم. طب دكتور، الناس رعبها الاساسي من الوفاه، انا بكلمك بشكل مباشر، يعني اللي حضرتك بتتكلم عليه، اللي قاعد في البيت، اللي هياخد الباراسيتامول، اللي هياخد الفيتامين سي، كل دول ناس يعني، ودول الغالبيه، لان احنا بنتكلم على 7 مليون اصابه في العالم، يعني مورتاليتي ريت بنتكلم على 2%، 2.5، يعني ممكن يكون حاجه كده. الناس لغايه دلوقتي، هل فهمتوا ليه في ناس بتوصل للمرحله النهائيه وفي ناس حتى ما بتحسش بالاعراض؟ مزبوط. ومثل ما ذكرت انه في 80% من المرضى او الناس اللي عم بيعملوا التيست ويطلع بوزيتيف للكوفيد 19 عم بيكون ما عندهم اعراض. يعني بيجي المريض في عنده نتفة حرارة او سعال او التهابات، بس ما عنده اعراض ثانيه، وعم بيكونوا بوزيتيف. هودي مش بحاجه لنعالجهم. بينما ال 20% في قسم كثير قليل منهم عم بفوتوا للعنايه الفائقه وللانعاش. مشان هيك نسبه الوفيات عم تكون نسبيا قليله بالنسبه للانفلونزا. بنعرف انه الانفلونزا نسبه الوفيات عم تكون 0.1%، 0.2%، بينما الكوفيد 19 عم توصل ل 2.5، يعني 20 تقريبا 20 مرة او 100 مره اكثر، سوري 10، عفوا 10 مرات اكثر. هالشيء كثير مهم، لانه نسبه الوفيات عم بتكون من الناس يلي عندهم مشاكل بالقلب، مشاكل بالرئه مثل الانفيسيما او الازمه الربو، المشاكل يلي عندهم مشاكل بالكلى، او اللي عندهم نظام المناعه ضعيف بسبب او السكري او امراض السرطان. هودي مع الاسف جسمهم ضعيف، وعم بيجي الكوفيد 19 بيأثر عليهم بطريقه كثير قويه، وجسمهم ما عم بيتحمل الافرازات اللي عم بتصير من الجسم لحتى انما يدافع حضرتك هل شفت ضد حالات من اللي عندها الامراض المزمنه ديت نجت، ولا هو امر يعني امر حتمي انه اللي عنده الكانسر، اللي عنده السرطان، اسف، اللي عنده السكر، اللي عنده حاجات في القلب لازم هيموت؟ انا اسف ان انا بتكلم بالطريقه دي يعني، بس انت شفت ايه؟ انت بتشوف لا حالات كتير. بالعكس نعم، عم نشوف. صار من تقريبا من شهر 3 كل يوم عم نشوف حالات. بس نشكر الله انه مش كل شخص عنده حالات مزمنه عم بتوصل معه الكورونا للموت الحتمي. لا، مش مزبوط هالشيء. اكيد نسبه كثير قليله عم بيتوفوا، بس في نسبه كثير كبيره عم نقدر نخلصهم. وكثير مهم انه المريض لما بحس باعراض دغري يتصل بالطبيب، لحتى اذا في حال بحاجه لنعالجه بالمستشفى او بالبيت نعمل هالشيء. بس لا،
نسبة الوفيات عم تكون كتير قليلة عند الناس اللي عندهم أمراض مزمنة، وهذا شيء كتير منيح. هي ارجع تاني للريمديسيفير. انا شفت الصور بتاعته، انا مش خبير في الدواء، لقيته انه مش تابلتس، لقيت انه هو سائل، ده بيتحقن في الجسم. نعم، هيدا انجكشن، يعني بنحقن بالجسم. مشان هيك بنعطيه بالمستشفى بس عن طريق المصل، بفوت بالشريان وبنعطى مرة أو مرتين بالنهار حسب الجسم، حسب الكلى، إذا الكلى عم تشتغل منيح ولا لا. بس بنعطى بس بالمستشفى عن طريق الحقن. ايه الحالات؟ انا عرفت ان هيدروكسي كلوريكين كان في مشكله مع الناس اللي عندها القلب، ولازم يعمل رسم قلب الاول عشان يعرف اذا كان ياخده ولا لا، او ليه درجه معينه في الرسم، حدوته طويله كده. ايه الحاجات اللي بتمنع نعم. حد ان هو ياخد الدواء بتاع جلياد؟ بالنسبه للهيدروكلوروكوين، مثل ما قلت لك ما عم نستعمله بقى بامريكا، بس ايه عم بيؤدي لاصابات بالقلب. بيوقف القلب، بيوصل لفتره انه القلب بيوقف والمريض اكيد بيتوفى. بينما الريمديسيفير ما عنده هالعوامل، الاعراض الجانبيه اللي تتاثر على الجسم. دواء فعال ودواء عم بيعطينا نتيجه. مشان هيك السي دي سي عندنا بامريكا عم تنصح فيه، وموجود عندنا بكل مستشفياتنا. اكيد حضرتك شفت الانترفيو بتاع مستر فاوتشي اللي توقع انه احنا هيجي لنا دواء قبل ما يجي لنا فاكسين، يعني هو بيتوقع ظهور الدواء قبل ظهور الفاكسين. حضرتك رايك ايه؟ لانه طبعا لو طلع الدواء ناس نعم. كتير ممكن ما تحبش تاخد الفاكسين خلاص. نعم، الدواء اللي كان ريمديسيفير، ولا في انواع 2 دواء هلا عم بنشغل عليهم بدراسات علميه بامريكا وباوروبا. وانا اكيد من هلا لاول شهر 9 لازم يكون صار في عندنا هالدراسات موجوده تنشوف النتائج تبعها. واكيد الدواء رح يجي قبل اللقاح او ده الفاكسين. واضح ان كلكم متفقين على المعلومه دي، ان الدواء هيوصل على العموم. احنا مش فارق معانا اي حاجه تنجدنا وخلاص، يعني دواء، فاكسين، بلابيع، اي حاجه يعني. معك حق. بدنا حيلا شيء لحتى نرجع نعيش قد ما بنقدر، ممكن بطريقه طبيعيه. يعني حضرتك كنت عم بتقول لي بسمع انه على هيبقى في المريض دواء اخده وينتهي الامر، يعني زي ما مثلا ابقى عندي الكومن كول ديت، خد 2 بنادول بالليل واشرب شويه ليمون وقوم الصبح تبقى كويس. يعني هنوصل للمرحله دي مع هذا الفيروس الجبار؟ مع هالفيروس رح نوصل لمرحله انه يصير في عنا دواء له، مثل ما عندنا اليوم دواء للانفلونزا. في نوعين الانفلونزا، انفلونزا A وانفلونزا B. رح يصير في دواء ورح تخفف بنسبه كثير هائله الاعراض الجانبيه. ما رح نقدر نلغيه او نمحيه للكورونا فيروس من الكون، موجود وما رح نقدر نشيله. بس رح يكون في عنا دواء تيخففه وما يصير في نسبة وفيات هايل. بهالكثرة شهر الموجودة اليوم. 9 يعني ممكن نأمل في هذا. إن شاء الله خير. طب ليه في بقرا ناس كتير تقول لك يا ريت الدواء يجي، انا مش عايز الفاكسين؟ يعني انت عارف احنا شعوب الشرق الاوسط، احنا شعوب الفاكسين، احنا عايزين الفاكسين ناخده نقعد عندنا مناعه 2 3 سنين. ليه غالبيه الناس في اوروبا وامريكا يقول لك لا انا انتي فاكسين، اديني الدواء، لو في دواء يبقى افضل؟ ليه؟ بالمجتمع الغربي في الشعب كثير ليبرالي. الشعب بيحب ياخذ قراره، ما يتأيد بقرارات الحكومة او قرارات اشخاص ثانيين. مشان هيك في عنا نسبة صغيرة، بس بالنسبة ل 320 مليون نسمة بأمريكا اليوم بيعتبروا رقم كبير، ما بيحبوا ياخذوا فاكسين. بيقول لك أنا باخذ الدواء ومش بحاجة للفاكسين. وذات الشيء عم بيصير معنا مع الإنفلونزا. في كتير ناس ما بدهم ياخذوا الفاكسين، بفضلوا ياخذوا الدواء. هيدا قرارهم، هيدا رأيهم، ما فينا نجبر هالشيء على حدا. إنما لما بيكون شخص عم بيشتغل مع مرضى، اللي كان ممرض ولا حكيم ولا حيلا وظيفة بقلب المستشفى طبعا. المستشفيات بأمريكا بتجبرنا إنه ناخذ هالفاكسين كرمال نحافظ مش على حالنا بس على المرضى والموظفين اللي حدنا من إنه نعدي بعض.
اكيد انا ضد الفكره انه ما ناخذ الفاكسين، لانه دراسات كثيره من 100 سنه لليوم، اذا بنرجع لورا بال 1918 كان في الانفلونزا الاسباني يلي صار له دواء اليوم يلي هو الفاكسين، في البوليو يلي بيعمل شلل عنده فاكسين ومش موجود بقى بنسبه 0.001%. سو هالشيء كثير مهم انه نحن كشعب وكمجتمع شرقي نفهم انه كثير مهم الفاكسين تنحافظ على حالنا ونوقف هالشيء من انه يتكرر وينتقل من شخص دكتور للثاني. زياد، حضرتك عارف انه في سباق الفاكسين دلوقتي. احنا عارفين انه موديرنا، وعارفين ان جونسون اند جونسون، وعارفين انه اوكسفورد وامبيريال كوليدج واسامي كتيره جدا شغاله في سباق مين هيطلع الفاكسين الاول. هل موديرنا في امريكا هتطلع الفاكسين قبل اوكسفورد؟ معك حق. اليوم نحن بسباق مع الوقت وسباق ضد بعضنا. الدول كلها اليوم عم تركض لحتى توصل لفاكسين فعال بأسرع وقت ممكن. من شهر تقريبا ب 18/5 الشهر الماضي موديرنا طلعت أول نتيجة، أو نشرت النتائج الأولية للدراسة اللي انعملت على الفئران، وبينت أنه خففت بنسبة كتير كبيرة الالتهابات من الكورونا فيروس على الرئة. واليوم نحن بالمرحلة الثالثة يلي الفاكسين عم ينعطى للفولنتير، للناس يلي عم بيتبرعوا لحتى يكونوا هن ضمن هالدراسة، لحتى نشوف إذا رح يأثر على الإنسان. نعرف إنه أثر على الفئران، اليوم بدنا نشوف وين صرنا إذا هالشيء رح يوصلنا لنتيجة. بذات الوقت في عنا كذا شركة بأمريكا اليوم مثل جلاكسو سميث كلاين، GSK، مثل فايزر، اثنيناتهم عم بيشتغلوا على دراسات خاصة مش مدعومين من الحكومة الأمريكية. كمان مشهورين ومعروفين بمجال اللقاحات بالعالم. وعلى تاني ميل من المحيط الأطلسي في عنا أكسفورد يلي كمان طلعت الدراسة جديدة، وفي كتير شركات من جملتها أسترازينيكا يلي حطت ملايين الدولارات لحتى يأمنوا. مثل ما عرفت في عندهم 300 مليون لقاح بده يتوزع بأوروبا من هلأ لشهر سبتمبر. عندهم أربع دول مضت اوريدي عشان عايزة تاخد ملايين اللقاحات. ده الكلام ده امبارح خلاص يعني. يعني عندهم ثقة في اوكسفورد لدرجة ان هم حاجزين اللقاحات بتاعتهم دي. اكيد هذا الشيء كثير مهم وشيء بيشجع بذات الوقت. وبذات الوقت في شركه من الهند عملت اتفاق معهم، وفي شركه الكواليشن فور ما بتذكر الاسم، بس كمان هودا عملوا اتفاق معهم لدول العالم الثالث رح يتوزع هالفاكسين ببلاش على دول العالم الثالث، والشعب ذو الدخل المحدود رح يتوزع ببلاش كله بطاقتي من هالشركتين. ومن جملتهم كمان بيل جيتس كمان مقدم $750 مليون لأكسفورد كرمال يباشروا بهالدراسات كرمال نطلع الفاكسين. مثل ما عم تشوف في دراسات كبيره. كمان في شيء رح يطلع من الصين قريبا، بس لحد هلا بعده كتير غامض وما عم يحكوا عنه. هالشيء بيشجع وبذات الوقت بيعطينا ثقه انه من هلا لاخر السنه 2020 بنكون صار عندنا دواء بالممكن لحتى نقدر نخفف الاعراض ويكون عندنا لقاح لحتى نوقف من انتشاره. فرصه ومعايا يعني استشاري في امراض الرئه والصدر، نسال بقى السؤال اللي مغلب الناس. هو دلوقتي بيتنقل بالتنفس ولا بالعطس او بالكح ولا بالاسطح؟ يعني انتوا وصلتوا بقى بعد ال6 شهور دي عرفتوا انه بيتنقل اكتر ازاي؟ يعني هل لو في حد بيتنفس جاي جنبي ينقله لي، ولا لازم يكح او يسعل يكون في جرعه قاذفه يعني للرذاذ، ولا هو احنا لان هم ابتدوا يقللوا من فكره الاسطح؟ وصلتوا لايه في الاخر؟ في كذا جواب لهالسؤال، خليني افسر لك اياهم. في كذا عامل بيأثر على انتقال
الكوفيد 19 من شخص للتاني. العامل الاول والاهم هو الكح او السعال. يعني لما مشان هيك لما بننصح بالتباعد الاجتماعي بننصح بمتر ونص لمترين بين الشخصين. هذا الشيء كتير مهم، لانه لما واحد بيسعل او بكح هالرذاذ عم بينتقل من شخص للتاني، بس قد ما نبعد عن بعضنا قد ما نسبة الرذاذ يلي عم نتنفسها من هالشخص اللي مريض قدامنا عم نتنفس نسبة أقل. سو هيدي أكثر نسبة. الثاني سبب هو إذا عم نكون بغرفة مسكرة وأكثر من شخص، التنفس وطريقة الحكي بين بعض، إذا عم نحكي على صوت عالي بمسافة قراب لبعض، هالشي بيأثر أكثر وأكثر. والعامل الثالث هو الانتقال من الأسطح. يعني إذا لمست شيء أنا وحطيت إيدي على وجهي أو على العينين أو على الفم أو على التم، هالشيء بيأثر وبينقل الفيروس بطريقة كمان أسرع. مشان هيك عم ننصح بلبس القناع أو الكمامة لحد من اللمس الوجه. هو طبعا واضح بس ما في شك انه الاثنين الامرين يعني المثبتين بعد كل هذه الشهور، غسل اليدين والكمامه، دول خلاص اصبحوا يعني اساس اكتر من اي حاجه في الحقائق العلميه اللي عن الكوفيد 19. هيدا لحد اليوم أكثر شيء فعال بمجتمعنا، وهذا الشيء مش لازم نوقفه. ومثل ما بيقولوا درهم عناية ولا انطار علاج. هالشيء كثير مهم لحتى نخفف هالشيء من الانتقال من شخص للتاني بغسيل اليدين والوجه. والغسيل لازم يكون لمدة 20 ثانية على الأقل بالصابون، مش بس بالمي. طب السؤال الاخير، وانا يعني متشكر طبعا لوقت حضرتك القيم، اللي الناس كلها ساعات ناس تؤيده وناس تختلف معاه، هل هناك اشياء قبل التعرض للكوفيد 19 او قبل انه الواحد يصاب بالعدوى من شأنها ان ترفع المناعة؟ يعني اللي هو الانسان اللي في انتظار العدوى ده، هل في اشياء بترفع المناعة ولا هذا وهم مطبق؟ يعني فيتامينات معينة، اكل معين، نوم. انا لسه احد الاطباء بيكلمني ان ازاي النوم الجيد بيرفع المناعة. هل في اشياء ترفع المناعة ولا سواء رفعتها او ما رفعتهاش هتاخده وخلاص؟ بدي شدد على النوم، لانه انا كمان طبيب بعالج مرضى اللي عندهم مشاكل بالنوم. النوم كثير مهم، والنوم بيساعد بيساعد المناعه بالجسم. الانسان اللي ما عم بينام مليح مناعته بتكون ضعيفه. الانسان اللي ما عم بيقدر يتغذى وياكل من كل انواع الاكل، كان اللحوم والكان الخضره والفواكه، كمان الجسم عم بيضعف، لانه الجسم بحاجه لكل شيء. انا ما بنصح بنوع اكل معين، بس انا بنصح بغذاء كامل متكامل، وبذات الوقت بنوع من الرياضه. الرياضه كثير مهمه لجسم الانسان، بتحافظ على المناعه. بس غير هيك ما بلاقي سبب شيء ثاني نعمله. بس اكيد برجع بذكر انه التباعد الاجتماعي، غسل اليدين، هذا كمان لازم يصير شيء روتين بحياتنا. حقيقة رفع المناعة دي حقيقة، يعني ممكن انه بأغذية معينة، نوم معين، رياضة معينة، عندما اتعرض للعدوى تكون مناعتي افضل، ولا مش هتفرق؟ لانه لو مش هتفرق ما نتعبش نفسنا. انه بالعكس رح تساعد كثير منيح الجسم لما بيتعرض لحالة كان من الكورونا فيروس ولا لأي نوع مرض ثاني. لما الجسم بيكون عنده أساس قوي، كان المرض ولا الفيروس ما رح يأثر عليه بذات النسبة يلي شخص ثاني مريض وجسمه ضعيف. مشان هيك كثير مهم إنه نحافظ على جسمنا من الناحية البدنية، من ناحية المناعة نخليها قوية، وننتبه على حالنا لحتى نقدر نقطع هالمرحلة الصعبة يلي إن شاء الله ما بقى تطول أكثر من شهرين ثلاثة. دكتور زياد مطر، استشاري أمراض الرئة والصدرية والإنعاش، بشكرك شكرا جزيلا على هذه المداخلة القيمة. شكرا لك فندم، استفدنا جدا. شكرا لك. شكر لك. شكرا. متشكر.